السلام عليكم متابعينا حبايبنا متابعين الخياط ابو احمد، يا ربي الصحة وسعادة وين ما تكونون، عام خير وعام مليء بالافراح والمسرات على كل من يتابعنا وعلى اخواننا الخياطين والخياطات، وايضا على زبائننا. نقول لكم يا ربي ان شاء الله عام اللي انقضى كله خير وبركة، والقادم ان شاء الله يا ربي افضل، وان شاء الله يا ربي الستر والصحة والعافية لجميع من يتابعنا ويشاهدنا. تحياتنا لكم اخواني اخواتي. اليوم فصلنا برنسيسة مسطرة، هذا الموديل اللي دائما تقدر اختنا وزبونتنا تلبسه بجميع المناسبات، موديل رسمي موديل راقي. تحيات لزبونتي من منطقة الأمين اللي خيطنا لها هذا الفصال الرائع اللي هو حقيقة يعني أنا أعتبره مو دشداش، أعتبره فستان، لأنه أنا سويت لها مسطرة من الأمام وأيضا سويت لها مسطرة بالردن. كل هاي الأشياء لازم نجي نشرح ونسولف عنها، وشون نترك مسافة نخليها هذه المسافة بالقماش زيادة عفوا، حتى نقدر ما تأثر علينا على الصدر ولا تأثر على القياسات الباقية. يعني دائما تكون هذه زيادة المسطرة خارج القياس، هذه زيادة المسطرة تكون خارج القياس بالفصال. وإن شاء الله هذا موضوع نشرح عليه، أكيد نسوي الدرس عليه، لكن اليوم حبينا نشوفكم روعة وأناقة القماش. طبعا هذه المسطرة بالردن، يعني تعبنا حقيقة عليه، نهاية الردن خلينا لانها هاي الدقم الحلوة، يعني فشي. اختي العزيزة هذا صار عندك فستان، هذا فستان كجوال تلبسينه جميع المناسبات، حجاب يتنسق ماروني، انا اريد ماروني، ماروني فول الماروني يطلع عليه، وراح نقول لك الف الف عافية رغم بساطته لكن فشي روعة. وهذه هم تول ابو الفراشات، خلينا قصة هسه اذا انت تتحرجين من عنده بالربطة هو ضايع، واذا ببيتك بعد نقول لك الف عافية تقدرين تلبسين ما شئتي. اذا انا عاجبني القماش اكثر من بداعة، اكثر من روعة. اذا حبينا اليوم طبعا نقول لكم كل سنة وانتم طيبين ان شاء الله، لكن وياها اكيد سولفنا وياكم حتى نقدر نبقى متواصلين ان شاء الله. تحياتي لكل من تابعني، اخوتي واخوان الخياطين، ان شاء الله نطلع عليكم فيديو جديد وموديلات جديدة ثانية. اخوكم الخياط ابو احمد يتمنى لكم الصحة والسعادة والخير في جميع الاعوام. في امان الله.